السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متابعي قناة صحتك في معلومة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. في حلقة اليوم إن شاء الله سوف نعرض عليكم أهم فوائد الطحينة. هل تعانون من الكحة؟ سوف نعرض عليكم أهم فوائد الطحينة لعلاج الكحة. لا تنسوا دعمنا بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لكي يصلكم كل معلومة جديدة ومفيدة إن شاء الله. فابقوا معنا إلى النهاية. ما هي الفوائد الصحية العظيمة للطحين؟ وأبرز فوائد الطحين المذهلة لعلاج الكحة. يعاني الكثير من الناس من الكحة خاصة مع تقلبات الجو المختلفة، والكحة تعني أن يستجيب جسم الإنسان، مما يؤدي إلى حدوث تهيج في الشعب الهوائية، ويؤدي ذلك السعال أو ما يعرف بالكحة. وهناك الكثير من الوصفات المنزلية والمكونة من مكونات طبيعية والتي تساعد على القضاء على الكحة، والتي تعمل على إزالة المواد التي تهيج الجهاز التنفسي والتخلص منها بشكل كامل. أنواع السعال المختلفة. هناك أنواع مختلفة من السعال، وأبرزها السعال الجاف والسعال الرطب. السعال الجاف غالبا ما يحدث السعال الجاف والسريع بسبب إصابة الجهاز التنفسي العلوي، الأنف والحنجرة، مثل البرد أو الإنفلونزا. هذا النوع من السعال يزداد سوءا عادة في غرفة دافئة وبعد أن ينام الطفل، لكن السعال الجاف قد يكون أيضا علامة مبكرة على إصابة الجهاز التنفسي السفلي، كما هو الحال مع التهاب الشعب الهوائية أو الالتهاب الرئوي. من الأسباب الأخرى الربو الذي يظهر أولا كسعال جاف أثناء الليل والتعرض لدخان السجائر أو غيرها من المهيجات المماثلة. أما السعال الرطب ينتج عن إفرازات السوائل والمخاط الموجود في الجهاز التنفسي السفلي، القصبة الهوائية والرئتين. الأسباب الشائعة للسعال الرطب تشمل الالتهاب والربو. وبعيدا عن نوع السعال، ويمكن تصنيفه أيضا حسب مدته وطبعه وتوقيته. يمكن أن تكون المدة إما حادة بداية مفاجئة إذا كانت موجودة أقل من 3 أسابيع، تحت الحاد إذا كانت موجودة بين 3 أو 8 أسابيع، ومزمنة عندما تستمر لفترة أطول من 8 أسابيع. وقد يحدث السعال فقط في أثناء الليل، وتسمى بعد ذلك السعال الليلي، أو أثناء الليل والنهار، أو خلال النهار فقط. متابعين الكرام، لا تعد هذه المعلومات مرجعا طبيا، ففي حالة القلق منها يجب عليكم مراجعة الطبيب، وهذا لاستخدام أكثر أمان. الأسباب المختلفة للكحة والسعال. من الممكن أن يكون السعال نتيجة للعدوى في الجهاز التنفسي، مثل نزلات البرد والتهاب الشعب الهوائي الحاد والالتهاب الرئوي والسعال الديكي أو مرض السل. وفي الغالبية العظمى من الحالات يكون السعال حاد، أي السعال الذي يقل عن 3 أسابيع بسبب نزلات البرد. وقد يحدث السعال أيضا بسبب الحالات التي تؤثر على أنسجة الرئة، مثل توسع القصبات والتليف الكيسي وأمراض الرئة الخلالية والساركويد. ويمكن أن يحدث السعال أيضا عن طريق أورام الرئة الحميدة أو الخبيثة من خلال تهيج العصب. يمكن أيضا لأمراض القناة السمعية الخارجية الشمع على سبيل المثال أن تسبب السعال. وأمراض القلب والأوعية الدموية المرتبطة بالسعال هي فشل القلب. علاج الكحة أو السعال. يعتمد علاج السعال على السبب الكامن ورائه، ووفقا للأكاديمية الأمريكية لطب الأطفال فإن استخدام دواء السعال لتخفيف أعراض السعال مدعوم بقليل من الأدلة، وبالتالي لا ينصح به لعلاج أعراض السعال لدى الأطفال. وهناك أدلة مبدئية على أن استخدام المكونات الطبيعية مثل العسل والطحينة هي أفضل في تقليل السعال. علاج الكحة بالطحينة. وتعتبر الطحينة السائلة واحدة من أفضل العلاجات المنزلية للكحة، كما أنها تساعد على التخلص منها بشكل كبير، خاصة عندما يتم مزجها بالعسل سويا والتناول بشكل يومي، وتأتي نتيجتها الفعالة مع الاستمرار عليها لفترة جيدة، حيث أن الطحينة مليئة بالكثير من الأحماض مثل الأوميغا 3. وصفة الطحينة والعسل لعلاج الكحة: ملعقة واحدة من الطحينة السائلة، ملعقة واحدة من عسل النحل. يتم خلط المزيج بشكل جيد، ويمكن أن يتم تناوله صباحا ومساء. ومن الممكن أيضا أن تعطى للأطفال من عمر 3 سنوات. متابعينا الكرام، لو وصلتم إلى نهاية هذا الفيديو فضلا وليس أمرا أن تشتركوا في القناة وأن تضعوا لنا لايك وتفعيل زر الجرس لكي يصلكم كل معلومة جديدة ومفيدة بمشيئة الله تعالى. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.